أنا لا أجيد الكتابة عن أمي. أنا لا أجيد الكتابة عن أمي، فلا أحد يستطيع وصف جزء من الجنين. إلى من علمني معنى الحب، إلى أمي. دعيني أقبل أقدامك قليلا، دعيني أقبل أقدامك قليلا، لعلي أتقبل عند الله شهيدا. يا جنة الله على الأرض، يا واحة الحب، يا نبع الحنان، دعيني أقبل أقدامك قليلا، لعلي أتقبل عند الله شهيدا.